بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الموضوع discrete math حضراتكم لو فتحتوا الفاندامنتال اكزامينيشن اللي هو الكتاب اللي هو فاندامنتال اكزامينيشن 9.5 هتلاقي الديسكريت math في الصفحة رقم 21 ومتضمن السيمبلز x is part of small x part of x والempty cell اللي هي الفاي والاس subset of t واس proper subset of t وهكذا. هنحاول بإذن الله ان احنا نمشي بالشرح بإذن الله تعالى للمواضيع المختلفة. في حاجة اسمها روستر نوتيشن. روستر نوتيشن عامل الرموز والشكل اللي هي بتبان فيه، فبيقولك list elements of the set inside braces زي ما اتفقنا inside braces و separated by comma، ونفس الكلام اللي قلنا قبل كده. الناتشورال نمبرز حسب الروستر نوتيشن بيبتدي بالبريسز يمين شمال، وبعدين 1 2 3 4 5 اللي هي الناتشورال نمبرز اللي احنا قلنا كاونتنج نمبر من غير الصفر. الهول نمبر زي ما اتفقنا بنضيف عليها الصفر للمعلومات، واللي فوق ممتده انفينيتي على طول، واللي تحت برضو انفينيت ممتدة على طول. اما الانتجرز فبرضو نفس المعلومات مش جديدة علينا، ان احنا عندنا الانتجرز اللي هي الزيرو والبوزيتيف والنيجاتيف فاليوز وممتدة من الطرفين، فده عايز يقول لك ده الروستر نوتيشن. واما الراشونال اللي هو الكسري فبيحط بين قوسين بيكتب ايه على بي، حيث ايه وبي انتجرز ينتموا الى عيلة الانتجرز. ليه قال انتجرز ما قالش هول؟ لانه ممكن يكون زائد وناقص، فالتعريف الاعم ان هو وممكن يكون صفر، فاللي بيشتمل على هذه الحاجات هو الانتجرز. فايه على بي اي وبي ار انتجرز and b does not equal 0 والا هيبقى يوصل ما لا نهايه. العلامه دي اللي هي part of the set، والعلامه دي وعليها خط مايل اللي هو بيلغيها is not an element of the set. طيب مثلا يقول لك 3 تنتمي إلى العيلة اللي فيها 1 2 3 4 5. فعلا 3 تنتمي لأن هي جزء element من ضمن الاليمنتس ده، ولكن التلت لا ينتمي إلى 1 2 3 4 5، وده شيء طبيعي لأن ده راشونال ودول أعداد صحيحة، فده لا ينتمي إليهم. 50 part of x so that x is an integer provided that in x integers. وإذا كان x integers يعني 0 1 وممتد، يبقى رقم 50 ده 50 موجب وانتمي إلى عيلة الانتجرز، وبالتالي 50 belongs to الإكسبريشن x provided that in x is an integer. الناقص 5، هل الناقص 5 ينتمي للعيلة دي؟ تعال نبص. راشونال ما يدورش راشونال لأنه ممكن يكون ناقص 5 على 1. أي عدد تقدر تعتبره راشونال على أساس إن الدينومينيتور بتاعه 1. ففعلا الخمسة all x values such that إن هي راشونال. مظبوط. طب نبتدي بإكزامبل نمبر 1. بيقول لك let g is a set of the whole numbers أقل من 10. طب احنا قلنا الهول نمبر بيشمل الزيرو 1 2 3 4 5 6 إلى ما لا نهاية. طب أنا عايز يبقى أنا هكتبهم كتابة وبعدين بختار ابتدي بالزيرو وانتهي ب9، ما اخدش ال10 لأن أنا بدور على الأقل من 10، يبقى اخد المجموعة دي. يبقى أنا لو حطيتها في الروستر نوتيشن هقول إن كابيتال جي يساوي أفتح قوسين اللي هم البريسز وابتدي بالزيرو وانتهي ب9. example نمبر 2 بيقول لك let x capital X is a set of all odd numbers التي هي أقل من 12. يبقى إيه هي الأود نمبر؟ 1 و3 و5 و7 و9 و11 و13. باخد أنا اللي أنا عايزه
اود. طب الزيرو مش داخل معاهم لان ما فيش زيرو اود، يبقى بريسز وبريسز 1 3 5 7 9 11 هو الاكزامبل 2. طيب 3 which of the following set of odd whole numbers less than 10؟ هل هو 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9؟ الاكسبريشن اللي هو الكابيتال سي ده في هو بيقول لك هول نمبرز، الهول نمبرز اللي زي ما اتفقنا اللي هي 0 1 2 3 4 5 بدون نيجاتيف بدون كسر. بس هو عايز الاود دي المجموعة صح كانتجرز less than 10. ده لو قال الكلام ده، لو ما كتبش كلمة الاود وقال لي هول نمبر less than 10 اقول له تمام تختار ده. يبقى ده الخيار الاولاني فيه صفر وزوجي وفردي ما ينفعش. شوف التاني 0 2 4 6 8 ده كل ده زوجي والراجل عايز اود، يبقى ده كمان ما ينفعش. الاختيار الثالث اللي هو يقول لك 1 3 5 7 9، اولا ده اود وهول نمبر بوزيتيف واقل من 10 مظبوط. done of the above لا طبعا، يبقى الاختيار اي هو الاختيار السليم. دلوقتي موضوع تاني اللي هو عنده 2 ست وعايز يشوف هم متساويين ولا لا، فبيقول لك عندك الست 1 3 5 7 والبي 3 7 1 5. طب تعال نشوف كده، دول عدد العناصر 4 ودول عدد العناصر 4. هنا نفس الارقام، الواحد اهو والثلاثة اهو والسبعة اهو والخمسة اهو، بس هنا الترتيب مش هو نفس الترتيب. احنا قلنا المرة اللي فاتت انه الترتيب مش مهم، وبالتالي A equal to B. Why? Because all elements of A is the same as B. تمام. شوف الاكزامبل 4 ان شاء الله. Let capital R all set of whole number اقل من 5، وخلي الاس 4 0 3 2 1 are they equal. طب الايه الهول نمبر الاقل من الخمسة؟ الهول نمبر بيبتدي بالزيرو، ولو ما اشترطش اود وايفن هبقى 0 1 2 3 4 وهنقف على كده ادي 0 1 2 3 4. طب نبص على الراجل دول عناصرهم كام؟ 1 2 3 4 5. طب والاس عدد العناصر بتاعته كام؟ 1 2 3 4 5. نشوف هل كل اليمنت من دول هو نفس الاليمنت. هنلاقي الزيرو يقابله زيرو والواحد يقابله واحد والاثنين يقابله واحد والثلاثة بالثلاثة الأربعة بالأربعة. إذا الار كابيتال ار يساوي الاس provided ان هما equal. طيب عايزين نختبر بقى هل الست فينيت ولا انفينيت؟ فينيت محدد ولا انفينيتي؟ فالست بتاع الانتجرز احنا بنكتب 0 1 2 3 4 وماينس 1 ماينس 2 ماينس 3 ماينس 4. هنا نقط 3 نقط و3 نقط، يبقى الست دي بتاعت الانتجرز هي انفينيت ممتدة لما لا نهاية. بيقول لك كمان the set of all natural numbers between 0 و 5. natural numbers اللي هي counting numbers 1 2 3 4 مفهومش الزيرو، هم 4 أرقام بين الزيرو والخمسة، فدي فينيت محدودة. شكرا ونتقابل المرة الجاية بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.